شوفوا هاي بالشلامشه بالموقف بالجهة العراقية، رحم الله والديكم. شوفوهن، شوفوا شوفوا الابقار هاي تتمشى مكان المراجعين بالممر مال المراجعين.